ربطه معدنوس، القرنون منقي في القارص، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية قرفه، un cube تاع bouillon هذاك poulet. Bon، حطيت شوية زيت وشوية زبدة داخل الطنجره تاعي. Donc كيما راكم تشوفوا نزيد البصل تاعي، من بعد نبدا ندير les épices. Donc نبدا شوية فلفل كحل، نص مغرفه تاع قهوة هكذاك. انا ندير فلفل ابيض خير parce que مرقه بيضة. Donc واش ديروا في هاد la sauce؟ ديروها في هذاك la viande hachée. Donc ندير شوية قرفه، شوية ملح، la même chose la viande hachée. Donc درنا شوية معدنوس، شوية ملح، شوية فلفل كحل وشوية قرفه. Donc نعمرهم هكذا، je viens disposer هكذا في الطنجره. Donc اللي قعد لي ال viande hachée نديرهم des boulettes ونحطهم في الطنجره. ما نحبش بزاف الماء parce que باش نخليها تتجمر وتجي ثقيلة، تجي خضرة المرق. نخليها طيب شوية ومن بعد نولي باش ندير نحط الجلبانه. طيب هكذا النص، نزيد لها الجلبانه. نسيي نفرخها هكذا. الجلبانه هذه déjà c'est الجلبانه congelée، donc طيبة على بها ما درتهاش مع الاول، donc طيب بالخف. Voilà، نعاود نغلق عليها. Toujours في القرنون تاعي نحب نحط deux tranches de citron هكذا يطلقوا البنه في la sauce. Donc نضرب طلع على هذاك donc مازال ما طابش parce que راهو à petit feu، donc نزيد نخليه شوية. والقرنون محشي viande hachée والجلبانه. ما بقى لي نقول لكم غير الصحة فطوركم.